من فضلك ارجوكم التدخل في هذه القضيه، وهذيك البنت راها من صلبي بنتي، والله ما كاينش شي مغربيه حنا حره سترضاها بين ايادي اخرى كتلعب بيها. وهذيك المراه راها مازال زارعه المبيض ديالي، راها في اي وقت تقدر تمشي ثاني دير تلقحو وتقول لنا ان الله يحبني عاود وهبني. ارجوكم التدخل وشكرا بزاف، الله يخليكم لينا. وندائي ايضا للساده الكرام اخواني الغاليين، السيدي محمد عبد النبوي والسي مولاي هشام، كنظن مولاي الحسن الداكي، ارجوكم شكاياتي كتمشي للحفظ، ارجوكم تدخلكم اخواني الغاليين، ارجوكم راني لا دخلت المغرب دريس بنونه غادي يقتلني ولا غيسطيني بعدا السجن دائما. انا هادو تهديدات.